اسمع دي بقى. بيقولك السيدة مريم لما زارت المطرية ولفت على البيوت كلها، دقت على كل باب بيت ومحدش اداها حتى رغيف. تصدقوا ده كل أهالي المطرية بيقولوا كده، ولو قابلت في يوم حد من المطرية اسأله. المهم ليه؟ عايزين نعرف ليه. قال يعني الناس خافوا، أصلها شايلة طفل غريب، ولما ما لقيتش أكل قعدت تحت شجرة، ومن اللحظة دي اتولدت الأسطورة. بيقولك الشجرة دي اسمها شجرة مريم، والعجين ما بيخمرش في المنطقة المحيطة بالمكان. تصوروا ايه ده؟ يعني ربنا يسيب مريم جعانة؟ ده القرآن قال لها هز النخلة البلح ينزل وتحتيها بير مية. يعني لا راحت لحد ولا طلبت من بشر، ربنا بنفسه طمنها وقال لها كلي واشربي وقري عينك، وقال لها اسكتي ابنك هيتكلم عنك. يعني حتى في الدفاع عن شرفها وسط أهلها وعشيرتها سكتت واتكلم عيسى. وانت لسه مصدق إشاعة العجين؟ أنا ساكن في شارع شجرة مريم، بخبز وبعمل بيتزا وعجيني بيخمر ووشي منور. صدق القرآن مش إشاعات الناس. ولازم تقول لنا رأيك بجد، رأيك يهمنا، ولايك وشير وسبسكرايب وادعم محتوانا. سلام.